شباب، عبوري طبعا قال لي اريد لي 50,000، اريد اشتري ملابس بيهن، بس بالدين. شباب، شو تقولون؟ داينه لو لا؟ هو يوميته 5000 دينار. شو تقولون شباب؟ عم، انا راح اسوي تحدي وياك. صفط هاي خيراهم، هاي الجبنة حلوة لو مو حلوة؟ طيبة. والله باعوا له شباب، هاي طيبة الجبنه، باعوا مالحة هاي. المهم شباب، باع هاي 50,000. عم، انا ما اقول لك اداينك اياها دين، هاي راح اعطيها من عندي الك، هاي تشتري بيها ملابس. اذا طبينا 100 K، احنا بعدنا ايش قد على 100 K؟ اذا يفعلون الجرس ويسوون مشاركه. شباب شباب، خلينا نحصل 50 شباب. يلا عم، هاي والله اعطيك اياها تشتري بيها ملابس. باعوا اشتركوا. بس يشتركون بالقناة ما يخسرون شيء، مو صحيح؟ يلا صفط صفط ذين الاجباني. الباكر. عندهم الباكر الهم مثل هيك وقت بعد. يلا عبور، راويهم هذا، راويهم ذن، اتحداهم يعرفون هاي شنو. هسه واحد يجي يقول كاكا ودبي. يلا اتحداكم تعرفون ذني شنو. والله مو لا حد يقول كاكا ودبي. هاي شنو هو؟ لا والله ماكو، بس هاي النوعيات يمه. اتحداكم شنو هاي. اتحداكم تعرفون ذني شنو هاي النوعيه. شباب، اكتبوا لي بالتعليقات، عندكم هذا العلج؟ هذا العلج كلش طيب. طبعا هذا بس في البصره ب1000 دينار خويا، ب1000 دينار الوحده. ماشي، باع شباب، خل اراويكم هاي الحلويات. اما حلويات كلها حلوة عندنا. هذا شو يسمونه شباب؟ شو يسمونه هذا يمكم؟ معقولة فالطيب هذا شباب؟ والله خل اكل هاي الورديه، والله طيب.